هنا الكويت، هنا الكويت، هنا الكويت. أيها المواطنون الكويتيون الأحرار، أيها العرب الشرفاء المقيمون على هذه الأرض الطيبة، القوات العراقية الغازية تستبيح الكويت، تغزو الكويت، هبوا لنجدتها. الكويت تناديكم أيها المواطنون الكويتيون الأحرار، وطنكم الغالي الكويت يستنجد بكم، يستصرخكم. أمنا الكويت تناديكم، هبوا لنجدتها. طاغية بغداد يغدر بالكويت، يغزو الكويت، يستبيح الكويت، يستبيح أرضها وسماءها وبحرها. خان العهد وغدر بالأخوة والجوار. هنا الكويت، هنا الكويت، هنا الكويت. نداء، نداء، نداء. يا عرب، أيها الشرفاء في كل مكان، أيها العالم العربي، أيها العالم الإسلامي، يا شعوب العالم، الكويت تناديكم. الكويت تستباح من قبل القوات العراقية الغاشمة. طاغية بغداد يوجه بنادقه إلى صدور الكويتيين، يعيث فسادا في كل مكان. الكويت تحترق، هبوا لنجدتها. إخوانكم الكويتيون يناشدونكم أن تمدوا يد المساعدة والعون لإنقاذ أهلنا في الكويت. القوات العراقية تتجول في شوارع الكويت، تدنس أرضها وسماءها وبرها. هنا الكويت، هنا الكويت، هنا الكويت. هذا هو يومكم يا أهل الكويت، أيها المواطنون الكويتيون الأحرار، أيها الأوفياء، ساندوا رجال قواتنا المسلحة الباسلة. توجهوا إلى مراكز القتال والدفاع عن أرض الوطن، هي الكويت التي لم تقصر معنا في يوم من الأيام. تنادينا اليوم، هذا هو يوم الصمود، هذا هو يوم الكرامة للوطن. العزة للكويت، العزة لقيادتنا الشرعية، العزة لأبناء الكويت. سيادتنا، كرامتنا، خط أحمر. سندافع عن كويتنا بكل ما أوتينا من قوة ومن شجاعة ومن صمود ومن ثقة بقوتنا على دحر المعتدي الغاشم. هنا الكويت، هنا الكويت، هنا الكويت المستقلة، هنا الكويت الحرة، هنا الكويت الأبية. هذا هو يومكم أيها المواطنون الكويتيون الأحرار. يا أهلنا في الكويت، نطمئنكم، جابرنا بخير، أميرنا المفدى جابر الأحمد بخير، سعدنا بخير، سعد الكويت بخير، وهم الآن موجودون في الأراضي السعودية بخير ولله الحمد. سندافع عن شرعيتنا وسنصون أمن الكويت ونقدم أرواحنا فداء للكويت ولشرعيتنا. هنا الكويت، هنا الكويت، هنا الكويت.